الله. دونك كنحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس كونسيرنون لونغيسترمون ديال واحد لا باز دوني ديال لي زامبلويي كيلكو سوا العدد ديالهم. داكوغ غنحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس غنتفننوا فيه واحد شويه. دونك سكون فا فير دونك لو بلان ديالنا دونك création nouvelle structure ou là واحد le nouveau type appelé employé par exemple. Après غادي نديرو l'augmentation de salaire pour ceux بالنسبة لهادوك اللي عندهم salaire pour ceux qui ont salaire de moins de 1500. دونك حتى شي واحد بغينا يبقى عنده قل من 1500 ندير واحد البروغرام لاي واحد يبقى عنده 1500 غيزيدو في الصالير. شحال غيزيدو؟ نزيدو اسيدي واحد 5% في الصالير. داكوغ دونك حنا غادي نديروها. اول حاجه غنحتاج هي لا كرياسيون ديال لا ستركتور باش نستراكت. دونك كتجي عندي لا ستراكت بري ديفيني بحال هكا. دونك غنكرييها بار ستراكت نسميه امبلويي باغ اكزومبل. وغادي نجي ندخل لا ستركتور ديالي نعطيها لي شون. في نظركم واحد لومبلويي شنو خصو؟ خصو واحد لو نون. دونك خصو واحد نيم سا سخا اراي ديال لو نون تقريبا شحال يقدر يسبورتي. نديرو باغ اكزومبل مثلا ماكسيموم 7 فهمتي 7. في واحد لو برينو تا هو نديرو ديال 7 باش نوبتيميزيو ليسباس ديالنا د الميموار. ونحتاجو واحد الماتريكول اللي غيكون جو سي با ماتريكول يقدر يكون حتى هو سي دي. نديرو حتى هو واحد الشين دو كاركتير. يعني راه نقدروا نديرو نقدروا نديرو سي دي داك الماتريكول يكون واحد لونتشي. داكوغ مي ماتريكول يقدر يكون فيه يقدر يكون الفا نيميريك. يعني فيه واحد لي كاركتير اللي كيكونوا دي زونتيي و دي الفابي باغ. داكوغ دونك واحد الكاركتير زيدي نديرو ماتريكول فيه 10 بزاف وواحد الفلوت. الفلوت ديالنا غيكون هو لو سالير غنرمزو ليه بصالير. الوغ دونك هنا لا كرياسيون ديال لا ستركتور ديالنا راه تكريات. كيبقى عندكم الجوي الا بغيتو تعاودو تسميوها سينو الا بغيتو تخليوها بحال هكا ستراكت امبلويي وديكلاريو بها الفونكسيون ديالنا اللي هي مين. داكوغ تري بيان. دونك اش غنجيو غندخلو اسيدي ندخلو لا ستركتور ندخلو لا فونكسيون مين برينسيبال. مين سولا فيدير مين برينسيبال. غادي ندخل اسيدي غنابلي غنديكلاري واحد لو طابلو يكونوا فيه بزاف ديال لي زومبلويي باش لا فونكسيون ستراكت. وغادي نعطيها سيدي امبلويي نسيت واحد هنايا ماشي مشكل. نسميها مثلا او2. سي ان طابلو او2 باغ اكزومبل ديال مثلا نبغي ما يديباسيش ليا واحد 10 ديال لي زومبلويي ما يفوتهمش. داكوغ وغادي نجي هنا غنكتب واحد الميساج printf entrée le nombre maximal des employés d'accord. نكتب ليه مثلا sans dépasser لي ديزين باش ما يكونش هو يدخل لي 11 ونقول له لا دخل لي غير 10. لا من ديبار نقول له دخل لي سيدي ما تفوتش لي 10. دونك سكانيف غادي يدخل لي دوك لي زومبلويي ديالي كاملين. دونك بيان سور غنحتاج واحد الفاريبل ديالي فاريابل entier غيكون لي هو ان. داكوغ دونك entier n laisser 1% d tac %n.
طيب ايوا راه خصو يدير هادشي هذا ان فوا حتى يوصل لداك لو نومبر اللي بغينا باش ما يفوتش 10 ويحبس. نحتاج لا ستركت لا كونديسيون دو، نحتاج لدو ياك، وغنحتاج للسولا j'aurais besoin de ça. وهادشي كامل خصو يديرو ليا طونكو باقي ما تحققش واحد الشرط، انا بغينا ما يديباسيش ليا 10 ديال الموظفين. داكوغ دونك دو داكشي اللي قلنا واي درنا واي شنو واي لا سي دي ان انفيريور ستريكتومون، دونك خاصني ديك الكونديسيون ناقص نيكسات بحال كنا كنديرو في لي زيكزامبل اللي قبل. وايل ان انفيريور ا 1 و نورمالمون خصها تكون اي ولكن العكس ديالها اللي هو او ان سوبيريور ا 10. تري بيان. ابخي شنو غادي نديرو؟ نبداو ندخلو في دوك لي شون ديالنا. دونك نديرو واحد الميساج باش نعرفو اصلا اش كنديرو. ميساج ملي كتكتب اي حاجه بغيتي. داكوغ دونك دير واحد الميساج بحال هكا. في سيزير او qu'est-ce qui se passe aujourd'hui. Oh انا اختلاف خصم الناس. فوالا تاك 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 غادي نكري واحد لابو. دونك فور int in déclarer واحد l'entier i allant de 0 jusqu'à ce que i sera inférieur strictement n i plus plus اول حاجه غادي ندوموندي عليه شنو هي اللي هي اول شون كليك دوموندي ليه باي حاجه بغيتي، ماشي ريسبكتيفمون خاصك سيكونسيالمون تريسبكتي داك لي شون ديال الستركتور. حنايا راه بعدا كتقول باش ما تلفش وصافي. دونك برينتر entre votre nom rencontrez votre nom le nom c'est une chaîne de caractères. نقراها ديريكتومون بجيتس شنو جيتس سيدي هاد لو طابلو اللي كريانا ديال او. chaque élément غادي يدوز عليه pour chaque e de i pour chaque e de i لحقاش كنا قلنا ان كل امبلويي ياك مخزن فيه دوك لي ستركتور. دابا راه شاك امبلويي كتشوفوا معنا ديزاين ديال لي امبلويي، كل اي امبلويي من اي امبلويي اللي هو 0 حتى الان امبلويي اللي هو ما غاديش يفوت ليا فيه 10. راه كل واحد فيهم عنده دي زانفورماسيون ديالها بحال شي مجر. بحال داك المجر كتحلو كتلقى فيه بزاف ديال الركاني وبزاف ديال السنيطقات صغيورين، كل سنيطقه فيها شير لو نوم برينوم ماتريكول. دونك داكشي اللي كنت شرحت لكم ديجا في البراكتيس في الكور تاعنا لا تيوري. دونك نيم printf votre prénom get string ديال i point prénom ياك prénom. Après prénom قلنا سيدي كاين لو ماتريكول printf votre matricule
votre matricule شنو هو غادي يقول لي سيدي راه هو سكان اف. علاش درنا سكان اف ما درناش كاع لاقاش سكان اف كتبيرميتي لي انها تقرا لي داك الفاريابل ديالي كيدخل ليوتيليزاتور دون مانيير فورماتي. دونك سكان سي لو فيت دو سكاني فورماتومون كتفورماتي ليا داك السكاناج ديالي سولون الفورما اللي كنختار انا. دونك انا غادي نقرا واحد الماتريكول اللي ديكلاريتو مثلا اونتيي او ديكلارينا الشعر ماشي مشكل. دونك سيبوزون ديكلاريتي سيدي اونتيي بلاصه هنا شعر درتي مثلا انت ودرتي مات. دونك هنا خاصك تجي دير سيدي سكانف بورسون دي كترمز ليا لونتيي ودير الاند كوميرسال ودير او اي بوين مات بوين ماتريكول صافي وتنخرج هاك داكوغ. دونك صافي وغنقول ليه عاوتاني printf votre salaire c'est quoi s'il vous plaît. بعدا نقصو السطر ونقرا السالير ديالو اللي هو فلوس سكان اف بورسون اف اند كوميرسال اي اي دات. داكوغ. دونك بهاد الطريقه هادي كنكون دخلت المعلومات كاملين ديال لومبلويي ديالي. دابا باش نافيشيهم لومبلويي ساهله. الافيشاج ديال دوك لي زانفورماسيون كيتم بنفس الطريقه تقريبا بنفس الطريقه سوف كو خاصني افيشي واحد الميساج هنايا نبقى السطر printf print f في هاد الحالة هادي ما غاديش ندير القراءة لا ليكتور ما عندي ما ندير بها. دونك ce que je vais faire ce sera juste l'affichage ديال دوك les informations votre nom. دونك حتى هادي ما غاديش نخدم بها. دونك غنقول ليه votre nom اي صافي. دونك غنقص السطر اولا بلاش. دونك نقدر نخليوها بحال هكا. غادي نجي لهنا ندير لها سيدي push s e de i point name عاوتاني votre prénom push s string c'est pas ça e de i point prénom. Votre matricule et pourcent d لقاش قلنا هو pourcent d. Donc pourcent d
نحيدو هادي نديرو لافيشاج مزيان متول. دونك الماتريكول ديالنا سيدي هو راه او دو اي بوان matricule. Votre salaire est %F. غادي نجيو غنقولو كو داك البورسون اف راه هو البو دو اي بوان سال. دونك لو تريتمون اللي غنحتاج ندير شنو هو؟ التريتمون اللي غنحتاج ندير خصني باش ندير واحد باش نقوم بالعمليه الثانيه ديال لوغمونطاسيون ديال لو سالير pour ceux qui ont un salaire moins de 1500. يعني نحتاج ندير لهم واحد لاغمونطاسيون سالير اللي هي دو 5%. شي حاجه اللي سهله في نفس الوقت خاصك تخدم فيها شويه العقل. الوغ شنو غادي نديرو في هاد الحاله هادي؟ التريتمون اللي غادي نديرو هو خصنا نديرو واحد لا ريشيرش. دونك بروسيسين اللي غنديرو واحد لا ريشيرش غنبوكليو في الباز دوني ديالنا. On va chercher dans toute la base de données, employé par employé. Au cas où on trouve un employé qui est défini avec un salaire et son salaire est inférieur à 1500, on va multiplier son salaire fois 5%. Donc, il faut lui affecter son salaire fois 5% qui est 0,05. D'accord ? Très bien. On va faire ça. Donc pour la recherche, si vous vous rappelez bien, donc la recherche كنحتاج ديما ندير واحد البوليان ديالي نسميه بول نسميها سيدي بوليان ونعطيها سيدي 0 فور. دونك دابا الخدمه هنا تبدا فور اي الون دو 0 حتى ل اي. دونك سيدي قلنا هي 0,02. très bien. donc i inférieur strictement à n et plus واحد لا كونديسيون if الا لقيتي ليا واحد الاي امبلويي دو انديس اي افيك سون. الا لقيتي ليا السالير ديال لومبلويي دونك اش كتقول لي؟ الا لقيتي ليا السالير ديال لومبلويي انفيريور ا 1500 شنو غدير؟ داك السالير ديال داك لومبلوي في حد ذاتو صال غوسوا داك السالير نيت فوا 0,05. داكو دونك هذا هو لو تريتمون ديالي اللي كندير ساهل. غنزيد عليه ما غنقص عليه ما حتى شي حاجه. دونك نورمالمون هذا هو لو تريتمون ديال لو سالير. بالنسبه لهاد لو بوليان هذا اللي قلنا دونك في حد ذاتها ما غاديش نحتاجو ندير واحد لا ريشيرش. دونك باش دير هاد لا مانيب هادي ما غاديش تحتاج واحد لا ريشيرش ديرها. دونك سي فاسيل. دونك يسوفي جوست انك دير هاد الانستركسيون هادي و سا مارش. دونك ما يكونش شي مشكل. الوغ البروبليم اللي تيبقى شنو يمكن نزيدو شي خدمه اخرى. يمكن لك تزيد دونك بوغ لا ريشيرش يمكن لنا نديرو خدمه اخرى. شنو هي؟ تقلب على واحد لومبلويي باغ سون ماتريكول. دونك هنا اللي تقدر دير مثلا لا ريشيرش. دونك هنا مثلا تقدر تسميها augmentation de salaire
ياك هي هذه. الا جيتو تشوفوا معايا الاخوان راه هكا تتبدا الخدمه ديال لي ميني بروجي. دونك راه بحال هاد الحويجات هادو يمكن لك تبدا تخدم لي ميني بروجي ديالك. اوكي سو كنا سيدي لوغمونطاسيون سالاري هادي يمكن نديرو ثاني واحد لا ريشيرش شيرشي voyez selon matricule son matricule. Très bien سهلة باش تقلب عليه selon son matricule شنو هي لوجيكمون. باش كنا كنديرو داك الطابلو الطويل داك الطابلو كبير باش كنبغيو نقلبو على واحد لا فالور واش كاينه ولا لا. دونك نتوما اعتبروا معايا انك دخلتي ليا سيدي لداك دخلتي ليا لا بوك اللي فيها بزاف ديال لي زومبلويي وبدوك بزاف ديال لي زومبلويي عينت فيهم واحد لومبلويي واحد ان سول او دو اي ان سول امبلويي دانديس اي كنديكورتيكي فيه بزاف ديال لي شون فيه نيم برينيم الماتريكول السالير انسي دو سويت. دونك حنا باش نقلبوا ان داك لو ماتريكول واش كاين ولا لا سهله غنقول ليوتيليزاتور يدخل ليا واحد الماتريكول غنخزنو في واحد الفاريابل وغادي نقارن واش ديك الفاريابل اسكيلي est-ce qu'elle rassemble au matricule qui appartient à le user ou à l'employé ديالي. si c'est ok غادي نقول له نافيشي له لو نون ديال سميتو نقول له راه كاين سينو تقول له راه ما كاينش ساهله. هنا فين غنحتاج ندير للاخوان انت بوليان نفترض انه ديما انيسياليزيه بالزيرو فور دونك اش غادي نديرو نختارقوه باش فور اي الون دو زيرو جوسكا اي inférieur strictement à n i بلاس بلاس. دونك غندخلو ليه اسيدي نبوكليو فيه مزيان نبقشو اش غنديرو غنقولو ليه if طيب كونديسيون الا لقيتي ليا تو دابور نسيت الاخوان غنعطي الميساج دانفيت لليوزر printf entrée matricule de l'employé que vous cherchez. صافي غيجي عندي اليوزر ديالي غيدخلو ليا دونك غيدخل ليا الماتريكول scan. Alors c'est scan f donc داك الماتريكول نسميه مثلا هنايا c'est pas ça matricule غادي نقراها سيدي c'est un entier %d centre commercial mat نسيت لا فيرغول. دونك كنقومو بالقراءة ديال داك الأونتي ديالنا و تنجي تنقلب انايا صافي. دونك تنبدا التقلاب ديالي هنايا if what égal واش الماتريكول يدخل اليوزر لو شيرشور qu'il est identique au matériel qu'on a dans notre base de données ou non. هادي هو السؤال اللي كنعطيه دابا انا في حد ذاته مات. اوكي واش هذاك الشيء اللي كنقلبوا عليه واش هو هذاك ولا لا. if it's okay الا كنا هكذا دونك غادي نقوم دونك بوليان غيولي ليا واحد كوم كوا راني لقيتو غنكتب ليه printf employé se trouve son nom et %s. Le nom c'est une chaîne de caractères. Donc ainsi dire le i, le e pardon de i
Alors, point name. Name. Point name. Très bien. Donc, هنا نكونو درنا بحال هكا. Alors, سيدي après خصنا نقولوا لي كان سيدي انه si la condition est toujours incorrecte ou bien s'il est toujours fausse ان هاد البوليان كان زيرو شنو كتقول لنا شنو في نظرك السي كومبليت if بوليان ايكال زيرو الا كان ديما كيساوي ليا زيرو راه برينتف غتقول له l'employé que vous cherchez se trouve ne se trouve pas. Chaque fois, pour des raisons de sécurité باش كيجيني l'affichage مزيان اونتي سلاشين هاد القضيه ديجا ذكرناها. دونك دابا ما كيبقى ليا غير نكومبيلي البروغرام ديالي راه واجد. نقدروا نسميوه ميني بروجي مي ماشي ميني بروجي المهم واحد البرنامج صغير ديال لا جيستيون ديال لي زومبلويي لونغاج سي. سي با اون تري غروند جيستيون مي سي جوست اوغمونطاسيون ولا ريشيرش. وكما قلت لكم دقه غادي نبقاو غاديين وتنزيدو في لي مانيبيولاسيون على لي ستركتور ونبقاو نزيدو نشوفو حويجات اخرين جدادين ان شاء الله. الو دونك فوالا خليكم معايا. الو شنو تيقول لنا هنايا؟ قال لك سيدي error I and declared first use this function. راه قلتي مثلا ملي درت انا دابا انت هنا وما درتهاش له سيدي في لو زوتر بارتي اللي هي هادي هنا داكشي شنبقى داير ليا بحال هكا. الوغ سيدي دو بريفيرونس غادي ديروها هاد القضيه هادي الا كنتو تخدموا لا بوكل مره واحده سينو خصك تبقى شاك فوا تعاود تكتب له انت سي با فيزابل كوا. دونك تحيدها نحيدوها نخدمو داكشي بلدي كيف ما كنقول لكم ديما انت صافي خرج باب واسع. سيدي شوفوا دابا شنو غادي يقول لنا انت. صافي شوفوا شنو كاين. فوالا دونك هادشي راه غير تخربيقولوجي هادشي الفوقاني راه ديجا ذكرت معكم في هاد الكومبيلاتور اونلاين راه فيه شي مشكل جو بونس ديما تيطلع نفس الميساج ديغا ولكن حنا باش ما يبقاش يطلع لينا داكشي باش ما يحمقكمش ساهله غنكلينيو داكشي كامل برينتف. اوكي قابل لكم والو دابا نورمال داكشي راه كاين الفوق ماشي مشكل. دونك اونطري لو نومبر ماكسيمال ديال دي زومبلوي. مثلا انا بغيت سيدي بغيت غير 5 ديال لي زومبلوي. اونطري فوتر نو تري بيان. اونطري فوتر برينون دونك سيدي سي Ahmed. C'est quoi votre matricule مثلا هو 1 2 3 1 2 3. C'est quoi votre salaire مثلا سيدي نقولوا له حنا 1700 انتو. votre nom هذا لومبلويي الثاني مثلا اللي هو هذا لومبلويي الثاني مثلا سميتو عادل. C'est quoi votre matricule؟ شنو هو الماتريكول ديالك؟ كنقولو مثلا هو 5 5 5 5. عقلوا معايا على لي ماتريكول. votre salaire c'est quoi؟ هو 1200 مثلا. فقير هذا عادي. كيكون الناتج الثالث اللي هو مثلا
je sais pas, Omar. C'est quoi votre matricule مثلا هو 90. السالير ديالو نديرو كي جدو ايميل. داكوغ. عاوتاني واحد اخر سميتو اسماعيل. سي كوا فوتر ماتريكول اللي هو هاد الماتريكول ديالو اسيدي راه هو سبين. سي كوا فوتر سالير intervention non yes 3000 مثلا 30,000 salaire دونك انا تيقول لك اسيدي اونطري لو ماتريكول هانتوما شوفوا دونك تيقول لك اسيدي هنايا في سيزير فوز انفورماسيون صافي كتبقى تدخلو دوك لي زانفورماسيون كاملهم في البروغرام ديالك تيدخلو تيتونغوجيسترا. تيقول لك اسيدي راه المعلومات ديالك هي هادي الكنية ديالك السمية ديالك الماتريكول الصالير. انا نسيت غير واحد لونتي سلاش ان باش ينقز ليا السطر مي سي با غراف يمكن لينا نصايبوه وصافي. دونك انا تيقول لك اسيدي دخل ليا الماتريكول ديال هداك اللي كتقلب عليه نتايا. مثلا حنا تنقلبوا على عادل قلنا الماتريكول ديالو هو 55 يا سير كتب ليه 55. Donc votre employé se trouve, son nom est نورمالمون راه لقى علينا راه هو 55 راه هو عادل راه كاين. ولكن معرفتش علاش ما عرفيش ليا لو نون ديالو. نشوفو شنو كتبنا هنايا في التريتمون ديال لا ريشيرش. اييه بورسون باش منحمقوش راسنا بزاف ياك. قلبوا على السهله بروغراماسيون سينو غتسطا. دي نصيحه من عندي معلمكمش العكز ولكن دير ليها سيتي بوتس صافي. حنا ما تنعرفوا والو حنا. بوتس اي او دو اي بوين نيم. اوكي دونك دابا راه خصو يافيشي. دونك غادي يعاود يدوموندي لي دوك لي زوتيليزاتور كاملهم ماشي مشكل. نختارو حنا هاد المره هادي غير جوج. دونك كنسميو الاول مثلا عادل. الماتريكول ديالو هو 123 سال. سي كوا نوتر سالير مثلا هو 1200. لو نون ديال الثاني هو مثلا عمر. السالير ديالو مثلا هو 1800 باش نافيكتيو على ديك الخدمه. لا هذا الماتريكول انا غلطت ماشي مشكل. 1800 يمكن لك الماتريكول يمكن يكون 1800 ماشي مشكل. دونك لو ماتريكول اونطري لو ماتريكول هانتوما الجمله ديال لا ريشيرش اونطري ماتريكول كو امبلوي كو شيرشي. نقلبوا حنا على عادل توجور عادل. دونك عادل هو 123. votre employé se trouve ماشي مشكل. حنا نصلحوا هاد ليغور دابا نورمالمون خصو يدير ليا حتى لوغمونطاسيون د سالير ماشي مشكل. حنا قد ديالات على الكود ديالنا. دونك كنحاولوا نعطيوه واحد اونطري لو نومبر دي زومبلويي مثلا نقولوا له مثلا اسيدي حنا غير 3. دونك فوتر برينون غتكون مثلا هي هادي ماشي مشكل. ماتريكول هو 123. السالير هو 1300. دونك لومبلوي الثاني مثلا هو عمر. دخلو الماتريكول ديالو هو 50. السالير ديالو غيكون هو 1800. لومبلوي الثالث اللي هو مثلا عماد
ندخلو له 90 ماتريكول، السالير ديالو غيكون هو 1500. دونك اونطخي لو ماتريكول دو لومبلويي كو فو شيرشي. مثلا كنقلب على لومبلويي، الا واحد بغيتو نقلبو عليه، واخا نقلبو مثلا على لومبلويي. دونك في هاد الحاله هادي انا درت عاودت تعديلات على الكود ديال مانيير انه الا لقى ليا داك لونتي ديالي، داكشي اللي قلبت عليه، غادي افيشي لي زانفورماسيون كاملين. داكوغ، دونك شنو اونطخي الماتريكول ديال هداك اللي هو مثلا هو عادل، فين هو دونك 1 2 3 1 2 3 صافي. دونك اونطخي لو ماتريكول ديال عادل هو هذا صافي. تيقولك اسيدي فوتر نو. هاد لو نو هو اللي ما فهمتش، ما بغاش يتقرا ليا نهائيا، على العلم انه صحيح في الديكلاراسيون كلشي. عندكم شي افاده فيدونا الاخوان. برينون هو عادل، السالير هو 1300، الماتريكول ديالك هو هذا، اي تو تافي كوريكت. الا لاحظتي معايا اي واحد تيكون عنده واحد المشكل راه خصو يخدم عليه واحد شويه، ما يكون غير الخير ان شاء الله. D'accord. Très bien. Donc je vous laisse dans une nouvelle vidéo, Inch'Allah. Prochaine vidéo. À bientôt.